واحد الواقع هذا الصباح في مدينة اكادير، في حي السلام، مازال في الميكا ديالها. هذا الصباح هذا 9 ديال الصباح، 9:30 ديال الصباح، الشيفور ديال الطاكسي وقف السيارة ديالو، هبط، مشى لعند واحد السيده، واحد مولات لوغان double V رماديه. بدا تيهضر معاها وبدات تحسب ليه شي فلوس. البوليس، جوج ديال رجال الامن كانوا بعاد عليهم وتيشوفوا تيلاحظوا، كانوا ب les motards. مشاو عند الشيفور ديال الطاكسي والسيده، قال لها هادشي شنو اش واقع؟ لقاو السيدة تتحسب ليه الفلوس كثيره، بحال الا قلتي تحسب ليه شي مليون ولا جوج. قلبوا السياره، لقاو فيها المخدرات، لا عند الشيفور ديال الطاكسي ولا عند السيارة ديال السيده. الشيفور ديال الطاكسي ولا تيقول لها راه ديالها، انا غير تنستعمل الاخرى كذا. بغاو يعرفوا الان شكون هو اللي تيبيع وشكون اللي تيشري، وهذيك الفلوس كثيرة لاش؟ شنو المعمول؟ السيدة كانت سكرانه والسيد هو الشيفور ديال الطاكسي سكران، يعني ال permis ديالو مشى بصفة نهائيه. هذه مزيانه باش ينقيو لينا القطاع ديال سيارة الاجرة في مدينة اكادير. ها هما مشاو بال dépannage، لا طاكسي صغير لا كلشي مشى عند الشرطة القضائية باش يكملوا معاهم البحث، باش يعرفوا شكون هو اللي تيبيع وشكون اللي تيشري. وشوف هذا الشيفور ديال الطاكسي، يعني للاسف الشديد شاب ضحى بحياته دابا، ضحى بال permis ديالو، ضحى بالاوقات ديالو. السيدة على ما اظن انها تتوسط في هذا الشيء ديال البيع والشراء ديال المخدرات. الشيفور ديال الطاكسي حتى هو تيترزق معاها على ما اظن. هذا الشيء باين واضح، لان الشرطة القضائية ما تتلعبش ملي جرات الطوموبيلات بامر من السيد الوكيل الملك. والمحضر غادي يكمل وغادي نعرفوا الحقيقة وغادي نزودكم بالجديد في هذا الموضوع اليوم.